Bonjour, je vais continuer avec cette vidéo qui parle des composantes du bilan. Donc tout à l'heure, on a travaillé sur les éléments qui constituent l'actif. Donc توا باش نحكيو على les capitaux propres et passifs. Donc بالنسبة les capitaux propres, donc اللي هي la première grande rubrique اللي موجودة في البيلان. Donc هذه c'est la rubrique اللي فيها le patrimoine de l'entreprise. يعني tout ce qui revient à l'entreprise ممتلكاتنا نتاعنا قيمة الشركة الكلها باش نلقاوها في الفالور هذية ولا في الروبريك هذية à une différence près تو نشوفوها من بعد. دونك احنا pour le moment نعرفوا اللي les capitaux propres هما c'est le patrimoine. ماهيش صحيحة ياسر فما ديفيرونس صغيرة تنشوفوها. باهي هات نشوفوا تو مناش متكونين لي كابيتو بروبر. alors لي كابيتو بروبر دونك فيهم en tout 5 rubriques. donc الروبريك الأولى اللي هي le capital social. اش معناتها capital social؟ c'est la somme des apports. دونك كل ما تعرف ولا كل ما يحكي لك على ابور افهم اللي رانا قاعدين نمسوا في راس مال الشركه سي لو كابيتال سوسيال. ينجم يكونوا لي زابور هذوما جاونا اول ما كونا الشركه وينجموا زاده يجيونا من بعد معناتها دخلنا شركاء جدد ولا غيره. المهم نحب انا توا تكون عندك اون اسوسياسيون ديريكت في مخك ما بين كلمه ابور وكلمه كابيتال سوسيال. به ليليمون الثاني توا اللي موجود في الكابيتو بروبر هما لي ريزيرف. لي ريزيرف هما ادخار للشركة. الوغ منين باش ندخروا احنا من الشركة؟ اذا كان الشركة عاملة في العوامل اللي قبل دي ريزولتا بوزيتيف، يعني اذا كان ربحنا فلوس، راهو القانون يلزم عليهم لي زانتربريز انهم يخبيوا شوية ماك الفلوس هذوك. دونك فما دي بورسنتاج. دونك يقول لك لازمك تخبي 5% معناتها دو بينيفيس حتى يخلط المونطون نتاع الريزيرف قد 10% من الكابيتال سوسيال. هذوما لي ريزيرف سكون ابل لي ريزيرف ليغال ولا اوبليغاتوار. كيما زاد تنجم الشركه وحدها تقرر انها تزيد تخبي فلوس اخرين ابار لي ريزيرف اللي معناتها حاكم عليهم القانون، حاكم علينا بهم القانون. به دونك واضح لي ريزيرف هما ادخار نتاع الشركه سي ان مونطون خديناه من الريزولتا دو ليكزارسيس وخبيناه سو فورم دو ريزيرف. راهو لي ريزيرف ما يكونوا موجودين كان كي نبداو عندنا دي ريزولتا عملناهم في لي زيكزارسيس اللي قبل. لي ريزيرف يجيو من لي ريزولتا بينيفيسير القدم. به الوغ لي زوتر كابيتو بروبر. الوغ لي زوتر كابيتو بروبر نلقاو فيهم هذوما وقت اللي الدولة تعطي دي سوبفونسيون والا اعانات للشركات نحطوهم في لي زوتر كابيتو بروبر. الوغ لا روبريك من بعد اللي هي لو ريزولتا روبورتي. الوغ لو ريزولتا روبورتي هما لي ريزولتا نتاع الاعوام القدم اللي مازلنا ما قررناش شنو باش نعملوا بهم. اسكو باش نخبيوهم، اسكو باش نفرقوهم مع الشركاء. دونك مازلنا ما نعرفوش شنو باش نعملوا بيهم. دونك ناجلوا لافيكتاسيون نتاعهم، مازلنا ما فاكتيناهمناش كيما نقولوا، ما عرفناش وين باش نحطوهم. دونك يتحطوا في ريزولتا روبورتي. لو ريزولتا دو ليكزارسيس maintenant سي لو ريزولتا نتاع ليكزارسيس هذايا نتاع ان سول اكزارسيس. راهو لو ريزولتا ما يلمش دي ريزولتا قدم، ديما نلقاو فيه كان ريزولتا نتاع عام واحد. هذاك علاش اسمه ريزولتا دو ليكزارسيس. Alors, tous les éléments هذوما donc يكونوا les capitaux propres de l'entreprise. باهي. alors نمشيو توا للروبريك الثانية الكبيرة اللي هما les passifs والا les dettes. الديون، قداش الشركة مسالة في قداش مسالة فلوس، قداش يلزمها ترجع ديون. باهي. alors هل les passifs هذوما comme vous avez remarqué لهنا هما فيهم deux rubriques. عندك لي باسيف نون كورون اللي هما الديون اللي باش نرجعوهم على اكثر من عام، وفما لي باسيف كورون اللي هما الديون اللي باش نرجعوهم على اقل من عام. واضحه؟ هما الكلهم الديون والكلهم باش نرجعوهم اون فالي رومبورسي. نفرقوا بيناتهم نون كورون والكورون بارابور للمده ولا الدوري دو رومبورسمون دي ديت هذوما وقتاش باش نرجع الدين. كان باش نرجعوا على اكثر من عام سي لو نون كورون، كان باش نرجعوا على اقل من عام سي لو كورون. باهي. هاي سيتي هات نبداو توا بالباسيف نون كورون اللي هما الديون اللي باش نرجعوهم على اكثر من عام. الوغ ساهلين، عندك دو روبريك برينسيبالمون. اول حاجه لي زامبران. لي زامبران هما القروضات، قرض.
يعني مشيت انت برينسيبالمون للبنك، نقولوا احنا باش تمشي للبنك باش تقول لها اعطيني قرض. اذا كان قرض راهو امبران. باهي. دونك جينيرالمون القروضات احنا باش ناخذوهم من عند لي انستيتيوشن فينانسيير اللي هما يقرضوا الشركات الفلوس. باهي. توا بقية الديون اللي ما همش قروضات، ينجم يكون عندي دين انا اما ماهوش ما خديتش قرض، عباد تسالني اما ما خديتش من عندهم قرض. كيما شكون مثلا؟ كيما لي فورنيسور. ينجم الفورنيسور شريت من عنده سلعة، جينيرالمون هنا باش نكونوا لي فورنيسور هذوما ما شريناش من عندهم مثلا دو لا مارشانديز ولا دي ماتيغ بروميير اللي هي تابعة الخدمة اليومية، اما باش نكونوا شرينا من عندهم دي زيموبيليزاسيون معناتها دي بيان دورابل. الوغ جينيرالمون اذا كان الفورنيسور هذايا شريت من عنده بالكريدي، والكريدي هذاك باش نخلصوا على اكثر من عام، يعني الدين مع فورنيسور على اكثر من عام، نلقاوهم في اوتر باسيف نون كورون. داكوغ. باهي. شكون اخر تتفكروا قبيليك كيف قلنا عنا في ليموبيليزاسيون فينانسيير لهنا لي ديبو اي كوسيونمون فيرسي، اللي هو الضمد، كي انا نعطي ضمد الملاك قلنا هذيك كريونس. به توا لو كان الشركة هي مالكة ان لوكال وهي اللي خذات الضمد من عند كالكان دوتر، خذيناه الضمد احنا ومن بعد كي يخرج السيد باش نرجعوا له فلوسه، دونك وقتها شي يسميو هذوما يسميو ديبو اي كوسيونمون، اما المره هذه غوسو. دونك اذا كان سو سون دي ديبو اي كوسيونمون غوسو، يعني انا ماخذ مد من عند واحد كاريلو اما نهار اخر باش نرجعهوله هاكا دين، مادامني يلزمني نرجع من بعد يعني راهو دين هذاك. دونك لي زوتر باسيف نون كورون نحطوا فيهم برينسيبالمون قلنا لي ديت مع لي فورنيسور اللي باش نرجعهم على اكثر من عام، ونزيدوا معاهم لي ديبو اي لي كوسيونمون اللي احنا خذيناهم وباش نرجعوهم. سافا. باهي. الوغ هذوما توا لي ديت ا لون تيرم. نمشيو توا للي ديت ا كور تيرم. توا ساهل ياسر. دونك السؤال شكون يسالني فلوس اكور تيرم، شكون نتعامل معاه بالكريديات وشكون عندي معاه دي ديت اكور تيرم. هنا ظاهرين لي روبريك ثلاثة هما، يا اما اللي يسالوني فلوس اكور تيرم هما دي فورنيسور وقتها باش نحطهم في فورنيسور كونت غاتاشي، يا اما اللي يسالوني فلوس اكور تيرم هما البنوك، دونك باش يتسميو هذوكم لي كونكور بانكير اي اوتر باسيف فينانسيي. نعاود، يا اما لي فورنيسور يا اما البنوك، كل واحد فيهم عنده الروبريك نتاعو. توا لي زوتر ماتنون يعني اي شخص اخر، كنقولوا شخص ديما مادي ولا معنوي يعني عبد طبيعي ولا شركه، توا اي شخص اخر يسالني فلوس ا كور تيرم وهو ماهوش فورنيسور وماهوش بنك، رانا باش نحطوه في اوتر باسيف كورون. دونك شكون ينجم يسالني فلوس وهو ماهوش بنكة وماهوش فورنيسور؟ دونك في اوتر باسيف كورون نجم نلقى لهنا الدولة ليتا، نجم نلقى مثلا البيرسونيل متاعي، قبل ما نعطيه شهريته راه يسالني هو كي تبدا الفيش دو باي حاضره وانا مازلت ما خلصتوش، دونك هذيك دات مع فوق مع البيرسونيل. البيرسونيل ماهوش فورنيسور وماهوش بنكة، يتحط في اوتر. تنجم السي ان اس اس تسالني، دونك سي ان اس اس تسالني كيف كيف هذيك تسمى اوتر باسيف كورون. تنجم زاده الكليون يسالني وقت اللي يعطيني تسبقه وانا ما حضرت له حتى شيء، دونك يسمى هذاك اوتر باسيف كورون. فوالا.